المتسابق التالي اسمه معاذ نعيم بن أحمد نعيم، وموضوعه باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها، فليتفضل. الحمد لله الذي ألبس الأحرار ثوب العز والكرامة وأذل الظالمين بالخزي والندامة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، سيد المجاهدين وإمام الأحرار في كل زمان ومكان. أما بعد، أيها السادة والجمع المبارك، إن الحرية ليست شعارا، بل هي نفس في الصدور وأمل في القلوب، وحق كتبه الله لعباده حيث قال: ولقد كرمنا بني آدم ولقد أكرمنا الله بدولة مستقلة دفع أجدادنا لأجلها دماء زكية. باكستان لم تنشأ صدفة، بل خرجت من رحم النضال وارتفعت على أكتاف الشهداء، وكان ميلادها يوما من أيام المجد حين انفصلنا عن ظلم الاستعمار الهندي ورفعنا راية التوحيد عالية خفاقة. أيها المستمعون الكرام، بينما ننعم نحن بنعمة الأمن والاستقلال، فإن إخوتنا في غزة أرض الجراح ومهد البطولة يعيشون تحت طغيان الاحتلال، يحاصرهم العدو من البحر والبر والجو، تهدم بيوتهم ويقتل أطفالهم وتقصف مساجدهم، ومع ذلك لم تنكسر عزيمتهم ولم يخفض صوت حريتهم. غزة لا تطلب المستحيل، بل تطلب ما هو حق لها، تطلب الحرية. غزة تحلم بنور نراه نحن في كل صباح، نور الاستقلال الذي نحياه، نور الوطن الذي نعيش فيه آمنين. يا أبناء باكستان ويا حفدة محمد إقبال، واجبنا أن نشكر الله على هذه النعمة، وعلينا أن نعلم أبناءنا بأن الحرية مسؤولية عظيمة، كما يجب أن نعلمهم أن القضية الفلسطينية ليست بعيدة، وأن غزة ليست على الخريطة فقط، بل هي في قلوب كل حر، وأن أمتنا جسد واحد إذا اشتكى عضو منه تداعى له سائر الجسد. وأختم قولي بالدعاء: اللهم احفظ باكستان واجعلها بلدا آمنا مطمئنا، وفك الحصار عن غزة، وانصر المستضعفين في كل مكان. أقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.